الاسماك هي افضل مصدر للبروتين الحيواني. اتعلمنا في المدرسه ان الاسماك طعام لذيذ مفيد سهل الهضم وسعره في متناول الجميع، بس للاسف مؤخرا الوضع ده اتغير وبقينا لازم نفكر كتير قبل ما نختار السمك اللي احنا هنشتريه علشان يكون فعلا طعام مفيد ولذيذ وسهل الهضم. النهارده هتكلم معاكم شويه عن السمك. ليه السمك نوع متفرد من البروتين ومهم جدا لصحتنا، وازاي السمك ممكن يتحول لطعام ضار جدا بالصحه. هكلمك عن افضل واسوأ انواع الاسماك اللي بتبقى موجوده تقريبا في بيوتنا كلنا، ازاي تقدري تفرقي بين السمك الجيد والسمك الغير جيد، ازاي ممكن يكون السمك الرخيص اغلى من السمك الغالي. ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ويلا بينا نبتدي. انا ندى حرفوش ودي قناه ويلبينج. هو ليه السمك نوع مميز من البروتين وهو الافضل للصحه، حتى بيكون افضل من اللحوم الحمراء؟ في حاجات كتير بتميز السمك كمصدر للبروتين. اولا ان طعمه فعلا لذيذ جدا، دايما متوفر، في منه انواع كتير، يعني بيخلي فيه قدامنا فرايتيز نختار منها براحتنا. التنوع ده بيخليه مناسب للجميع لانه في منه الغالي وفي منه الرخيص. والميزه الاهم هي ان هو اهم مصدر للاوميجا 3 اللي هي الاحماض الدهنيه الاساسيه، ودي مهمه جدا لصحتنا بشكل عام ومهمه اكتر لصحه المخ بشكل خاص ولتقليل الالتهابات. الاحماض الدهنيه الاساسيه بتحمينا من امراض القلب والاوعيه الدمويه، بتدعم صحه الدماغ، بتحمينا من امراض زي الخرف والالزهايمر، بتزود قدرتنا على التركيز والتذكر والحفظ، بتقلل نسبه الالتهاب في الجسم لان هي بتعادل نسب الاوميجا 6 المرتفعه جدا اللي احنا بناخدها من بقيه اكلنا كله ومن نظامنا الغذائي ايا كان شكله مهما كان النظام صحي. بالمناسبه بتحمينا من ارتفاع الكوليسترول وبتعالج مقاومه الانسولين ومشاكل سكر الدم، وكمان ليها دور في علاج الاضطرابات المناعيه لو اتخذت بكميات معينه. الاضطرابات المناعيه زي الروماتويد والهاشيموتو والذئبه وحاجات كتير. السمك هو اكتر حاجه تقريبا بتحتوي على الاوميجا 3، خاصه الاسماك الدهنيه زي السلمون مثلا. لكن لازم نسال نفسنا سؤال مهم جدا، هل الكلام ده صحيح في المطلق كده؟ يعني ايا كان نوع السمك ايا كان مصدره، يعني مثلا هناخد السلمون كمثال، هل هو نوع جيد من السمك في المطلق بغض النظر عن اي ظروف تانية؟ في نقطه فاصله مهمه قوي قوي في الموضوع ده بتميز بين السمك الكويس والسمك اللي مش كويس. هو السمك ده جاي منين؟ احنا لسه ما اتكلمناش عن انواع ايه افضل من ايه، دي قضية تانية كده ثانوية، نقدر نقول ان هي رفاهية ممكن نتطرق ليها لما نكون متأكدين ان الاسماك دي اصلا كويسة وصحية. السمك بيجي من مصدرين، اما سمك بري يعني جاي من البحر، اما سمك مزارع تم استزراعه في مزارع خاصة لتفريخ الاسماك، بيتم تهيئ ظروف معينة علشان السمك يتكاثر ويكبر فيه. وطبعا مفيش اي مقارنة بين الاسماك البرية وبين سمك المزارع. الاسماك البرية اللي هي سمك البحر يعني مشكلته الوحيده هي تراكم السموم والمعادن الثقيله في جسمه، لانه البحار والمحيطات بقت ملوثه. طبعا في مجموعه من البشر معدومي الضمير اللي هم بيرموا المخلفات في البحر، والتلوث الناتج عن تواجد السفن وحاجات تانية كتير ده بيأثر على جوده الاسماك. علشان كده لو بنشتري سمك بري الافضل ان احنا نشتري اسماك حجمها صغير، لانه كل ما السمكه حجمها كبر ده معناه ان هي عاشت اكتر في الميه، فبالتالي في سموم اكتر اتراكمت في جسمها. على عكس ما ناس كتير بتكون فاهمه انه السمك الكبير افضل. من ناحيه الاكل هي طبعا اذواق، يعني مثلا هضرب لكم مثال، انا وجوزي مثلا كنا دايما نتخانق على الموضوع ده، انا اقول له السمك الصغير احلى ويقول لي لا السمك الكبير احلى، بس لما اكتشفت المعلومه اللي انا بقولها لكم دي خلاص هو بطل يحب السمك الكبير خالص. غير رايه، رجع في كلامه. المشكله الحقيقيه هنا ان الاسماك البريه بقت لاكجري، رفاهيه مش موجوده حتى لاي شخص يعني هو كان افوردت. مش كل الناس اللي تقدر تدفع ثمن السمك البري او سمك البحر بالضروره تلاقيه، هو مش دايما متوفر. اما بقى عن اسماك المزارع فدي قصه تانية خالص. مبدئيا السمك اللي احنا بنشتريه من الاسواق ومن السوبر ماركتس الفريش، انا هنا دلوقتي مش بتكلم عن السمك المجمد خالص، احنا بنتكلم عن السمك الفريش اللي احنا بنروح نشتريه طازه وفريش، ده بنسبه 100% هو سمك مزارع بانواعه بقى. اسماك المزارع هي مصدر غير جيد وغير نظيف للبروتين ومختلفه تماما عن اسماك البحر. ازاي بقى؟ ده بيحصل بسبب الظروف اللي بيتم استزراع الاسماك دي فيها. اولا اسماك المزارع نوعين، تعالوا كده نفرق بينهم. في نوع اسمه نوع اسماك اكله للعشب واسماك اكله للحوم. اسماك اكله للحوم يعني مش بتتغذى على الحيوانات، لا، يعني هي في بيئتها الطبيعيه اللي هو البحر كانت بتتغذى على اسماك تانية، والنوعين دول من السمك بيتغذوا بطرق مختلفه. الاسماك الاكله للعشب دي بتتغذى الستاندرد يعني العالمي على الزيوت النباتيه وعلى فول الصويا وعلى الذره، دي المقاييس العالميه. احنا مش بنتكلم عن مزارع مفيش عليها رقابه محدش عارف عنها حاجه، وبتغذي السمك اللي هي بتنتجه على اردأ انواع الاعلاف والمخلفات. الذره والصويا والزيوت النباتيه دي هم اكتر انواع الاطعمه المعدله وراثيا في العالم، بيحتووا على كميات مهوله من الاوميجا 6. اللي هم فعلا بيدوا الاسماك الحاجات دي، مش حاجات اوحش من كده. الحاجات دي بتعمل ايه؟ التهابات، امراض مزمنه، امراض مناعيه، وحاجات تانية كتير قوي. يعني مثلا بعمل دايت وامنع نفسي من حاجات كتير قوي عشان بسبب موضوع الاوميجا 6 ده، ويجي لي في السمك اللي انا بروح اشتريه وادفع فيه فلوس. السمك بيعيش على الحاجات دي، بيبقى يعني مليان اوميجا 6. النوع التاني اللي
هو الاسماك الاكله للحوم، دي المفروض في بيئتها الطبيعيه تتغذى على سردين وتونه وانواع معينه من الاسماك، لكن هل يا ترى هم بياكلوها فعلا سردين وتونه؟ مستحيل. اللي هيعمل كده بكره الصبح هيقفل، لانه هيخسر وهيتخرب بيت. لكن المزارع دي بتربي الاسماك دي، بياكلوها مخلفات الدواجن والفراخ، الاحشاء والريش والعظم المهروس. تخيلوا يعني مستوى الرداء. هفاجئك اكتر من كده، تخيلي سمك السلمون اللي احنا بنشتريه غالي جدا جدا، بندفع فيه دم قلبنا، ده من الاسماك اكله اللحوم، وبيتغذى بالطريقه دي، الطريقه اللي انا لسه قايله عليها دلوقتي، على مخلفات الدواجن. كل ده لسه ما اتكلمناش عن الهرمونات والمضادات الحيويه اللي بياخدها السمك نفسه. هرمونات طبعا علشان يكبر بسرعه، مضادات حيويه لانه الظروف اللي بتستزرع فيها الاسماك دي بتكون سيئه جدا، اعداد مهوله من الاسماك في احواض صغيره جدا، وغالبا ما بتكونش النظافه والصيانه احسن حاجه، فبيكون سهل جدا انتشار الطفيليات والبكتيريا والعدوى. لو في اي نوع من الانفكشن او العدوى بتنتشر بسرعه شديده جدا بين الاسماك، فهم اصلا مش بيستنوا لما تحصل الانفكشن وبعدين يبداوا يعالجوها بالمضادات الحيويه، لا، هم بيدوا الاسماك المضادات الحيويه بشكل احترازي دوريا، يعني بدون داعي اصلا، بيدوها للاسماك للحمايه، كل فتره محدده بيدوا الاسماك كميه معينه من المضادات الحيويه. هو ده سمك المزارع، هرمونات، مضادات حيويه، تغذيه رديئه جدا جدا، بينتج عنها ان السمك ده قيمته الغذائيه اذا كان له اصلا قيمه هي قليله جدا، وبيكون ضار جدا للجسم بسبب ان هو بيحتوي على كميات كبيره جدا من الاوميجا 6 والهرمونات والمضادات الحيويه. طبعا ما اتكلمناش عن قد ايه المزارع السمكيه بشكل عام هي حاجه انسستينبل وضاره جدا بالبيئه وبالحياه البحريه الطبيعيه اللي هي اصلا بيجي منها الاسماك البريه، يعني هم بيضروا بكل الناس. ده موضوع كبير جدا وصعب ان احنا نتطرق ليه دلوقتي. طيب انا دلوقتي فهمت الفرق واقتنعت، وعايزه اشتري سمك حر او سمك بحر، افرق بينهم ازاي؟ مش عايزه اجيب لكم احباط، بس هو تكنيكلي يعني مفيش حد عادي يقدر يفرق بين اسماك البحر وبين سمك المزارع. ايوه بيبقى فيه بعض علامات بس ممكن جدا نتخدع فيها، الموضوع محتاج خبره كبيره قوي في الموضوع ده. زي ايه العلامات دي؟ مثلا اسماك البحر بتبقى فيها الوان زاهيه جدا، وتبقى السمكه بتلمع حتى لو السمكه نفسها مش ملونه، بس بتحس ان هي فيها الوان كده. لكن اسماك المزارع غالبا بيبقى لونها باهت وبتميل اكتر للون الرمادي. اسماك البحر بيبقى ريحتها يود، بتشم فيها ريحه اليود اللي هي ريحه البحر، دي حاجه مميزه قوي قوي. وفي علامه كمان تقدروا تعرفوا منها، بس دي بنعرفها بعد الاكل. لو كلتي سمك وعطشتي جدا اعرفي ان ده مش سمك بحر. الاسماك البريه مش بنحس بالعطش بعدها، لانه كميه الملح اللي فيها بتكون مظبوطه جدا ومناسبه جدا جدا للسيستم بتاعنا، لان هي دي تقريبا نسبه الملوحه اللي في البحر. حد هيقول لي طب ما انا هكون خلاص كلت، يعني انا كده استفدت ايه؟ ده مهم جدا في حاله ان انا مثلا بشتري سمك من حد هو بيدعي ان هو بيبيع سمك بحر، وطبعا بتكون اسعاره اغلى كتير. لو انا اشتريت منه وعطشت جدا بعد السمك، ده معناه ان الشخص ده نصاب وباع لك سمك مزارع لان هو سمك حر. مع كل العلامات دي ممكن نتخدع؟ ايوه ممكن نتخدع، لانه صعب التفريق بين انواع السمك، بين سمك المزارع وبين سمك البحر. طيب ايه بقى الحل؟ يعني نعمل ايه؟ انا شخصيا بطبق الطريقه دي على نفسي، طريقه ابعد عن الشر وغنيله. اعرفي انواع الاسماك اللي سهل جدا استزراعها وبتتزرع بكميات كبيره، وابعدي عنها اصلا، حاولي تبعدي عنها قدر الامكان. انا دلوقتي هقولك ايه اكتر انواع الاسماك اللي بتتزرع ومنتشره، و100% لو انت بتشتريها فانت بتشتريها جايه من مزارع، وهرتبها لك من الاسوأ. رقم 1 الاسوأ على الاطلاق سمك القراميط. السمك ده اصلا بيعيش في الاماكن الضحله زي الترع والمصارف، وبيتغذى على المخلفات، فهو مزارع مش مزارع، هو اصلا نوع سيء جدا من السمك، وللاسف هو من اكتر انواع الاسماك انتشارا، وغالبيه الناس بتشتريه بسبب ان هو رخيص. هشرح لك بعد شويه ازاي الرخيص ممكن يبقى مش رخيص. رقم 2 السمك البلطي، السمك البلطي النيلي بتاعنا الشهير جدا ده. السمك ده هو رابع انواع الاسماك استزراعا في العالم كله، مش في مصر بس، فتخيلوا كميات استزراعه بتبقى قد ايه. رقم 3 السمك البوري، عيله السمك البوري كلها هي من اكتر الاسماك انتشارا في مصر، واستزراعه برده سهل جدا. رقم 4 سمك التعابين او اللي احنا بنقول عليه الحنشان بالبلدي يعني. رقم 5 الجمبري. رقم 6 وده اللي بيزعلني قوي السلمون. انا شخصيا واحده من الناس السلمون هو السمكه المفضله ليا، انا بحبه جدا، ومع ذلك نادرا ما بشتريه، لان كل المتوفر منه تقريبا مزارع، ونادرا ما بلاقي حد بيبيعه سمك حر. ومع ذلك حتى المزارع منه هو غالي جدا، سعره غالي جدا، وده مش معناه ان هو لازم يكون سمك كويس. طيب ايه الاسماك اللي ما بتتزرعش؟ الحقيقه انا كنت ناويه ان انا اعمل لكم ليست كده بانواع الاسماك اللي ما بتتزرعش، بس قعدت اعمل سيرش كتير جدا عشان احدث معلوماتي قبل ما اعمل الحلقه دي، والحقيقه كان في انواع كتير انا شخصيا كنت فاكره ان هي ما بتتزرعش، بس طلع انه مؤخرا بدا استزراعها فعلا. كنت فاكره انه انواع زي الوقار والقاروص والدنيس ما بيتزرعوش،
بس بعد ما بحثت للاسف لقيت ان هم بداوا يعملوا لهم عمليات استزراع، ودي كانت صدمه بالنسبه لي لان انا كنت بشتريهم وانا يعني مرتاحه، وهم حتى انواع غاليه جدا باعتبار ان هو صعب استزراعهم. هم بيتباعوا على الاساس ده ان هم ما بيتزرعوش، فبالتالي اسماك بحر، فبالتالي سعرها غالي. طلع انه لا، بدا يزرعوهم فعلا. النوع الوحيد اللي انا عندي معلومات مؤكده ان هو لحد دلوقتي مش بيتم استزراعه هو الناجل الحر، وكمان جميع اسماك البحر الاحمر. الفكره انه البحر الاحمر فيه اجزاء كتير منه تعتبر محميات طبيعيه وبيكون ممنوع الصيد فيها، فعشان كده مش كل الناس بتلاقي سمك بحر احمر يعني. فالموضوع ده فعلا حقيقي محزن جدا. فحاولي دايما تلاقي مكان او شخص موثوق فيه يكون بيوفر اسماك بحر. ايوه انا عارفه ان ده صعب، بس هو لو متوفر هيبقى يعني اختيار عظيم. انا عارفه انه في ناس هتقولي انه الانواع اللي انا قلتها دي زي سمك القراميط والبلطي والبوري هم تقريبا الانواع اللي في متناولهم وبيقدروا يشتروها. انا عايزه اقول لكم بس ان الانواع دي فعليا مش رخيصه لو احنا هنحسبها قيمه مقابل سعر، عشان كده انا قلت ان هو فعليا مش رخيص. اولا لما نيجي نحسبها من ناحيه القيمه الغذائيه، سمك المزارع البروتين اللي فيه اقل من البروتين الموجود في السمك الحر بنسبه تتخطى ال 20%، ده لو هي بتتربى على الظروف اللي هي الستاندرد العالمي يعني. فلا، اشتري سمك حر وخدي منه كميه اقل وهتاخدي نفس القيمه الغذائيه. يعني مثلا بدل ما هاخد بعضي النهارده واروح السوق اشتري 2 كيلو سمك بلطي بكل الفلوس اللي معايا، لا، هشتري كيلو واحد بس من نوع تاني افضل وهاخد منه نفس القيمه الغذائيه. ثانيا، هل تعتقدي ان كل الاضرار والكوارث اللي في الاكل الغير صحي بتمر كده عادي بدون عواقب؟ لما تاكلي سمك كله اوميجا 6 كله هرمونات كله مضادات حيويه، ده مش هيأثر على صحتك؟ لا طبعا، ده هيرفع لك نسبه الالتهابات. الالتهاب يعني الام متفرقه في الجسم، يعني صداع، يعني قولون، يعني الام مفاصل وغيره كتير. وخلي بالك ان ده لو استمر لمده طويله بيتسبب في تطوير امراض مناعيه ومزمنه، طبعا بعد الشر على الجميع، لكن هي دي الحقيقه. عشان كده بقول لكم ان دايما المرض ما بيجيش فجاه، ده بيبقى نتيجه تراكمات كتير، هرمونات ومضادات حيويه، يعني تطوير فيروسات وبكتيريا متطوره اكتر واقوى، وجهاز مناعه ضعيف ما بيقدرش يحمينا، وتدمير شامل لبكتيريا الامعاء اللي صحتنا كلها وجهازنا المناعي كله بيبدا منها. كل التاثيرات الصحيه دي مش هتتعبك؟ الصحه مش شيء مضمون. تعبنا رحنا للدكتور، قطعنا كشف، تحاليل، اشعه وعلاج، دي ميزانيه تانية خالص، وخسرت صحتي. علشان كده دايما بقول يا جماعه استثمروا في صحتكم، ده نوع من التوفير في بنود تانية. خليكم متاكدين اي شخص بيغير نظام حياته وبيبعد عن مسببات المرض، ايوه هو بيصرف اكتر على بنود زي الاكل والسبلمنتس مثلا الفيتامينز، لكن في بادجت تانية بتاعه العلاج والزيارات بتاعه الدكاتره تقريبا دي بتختفي من حياته. انا واحده من الناس التجربه دي ثبت نجاحها 100% معايا. الاكل الرخيص هو مش رخيص، احنا في الحقيقه بندفع بقيه الثمن من صحتنا ومن راحتنا. باختصار شديد، السمك هو افضل مصدر للبروتين، مميز جدا لان هو طعمه لذيذ وهضمه سهل متوفر وفي تنوع وكلنا بنقدر نشتريه. هو كمان اهم مصدر للاوميجا 3 اللي هي مهمه جدا واساسيه لصحه الدماغ والقلب والاوعيه الدمويه وخفض الكوليسترول وعلاج السمنه ومقاومه الانسولين. السمك بيجي من مصدرين، اما سمك حر بيجي من البحر، اما سمك مزارع. لما بنيجي نشتري سمك حر بنشتري الاسماك اللي حجمها صغير لان تراكم السموم في اجسامها بيبقى اقل بكتير، وطبعا ده هو الاختيار الافضل، ولازم قدر الامكان نتجنب اسماك المزارع. التفرقه بينهم صعبه ومحتاجه خبره كبيره، لكن اشهر العلامات اللي بتميز السمك الحر هي الريحه، ريحه اليود، كمان الالوان. اسماك البحر الوانها زاهيه جدا وبتلمع، على عكس سمك المزارع بيكون لونه باهت جدا ورمادي. كمان سمك المزارع بيخلينا نحس بالعطش الشديد بعد الاكل. اسماك المزارع ضاره جدا بالصحه لان هي بتتغذى اما على بقايا ومخلفات الدواجن، اما على الذره والصويا والزيوت النباتيه، ده غير الهرمونات والمضادات الحيويه اللي هي بتاخدها بشكل دوري. اشهر انواع السمك اللي بيتم زراعتها على نطاق واسع هي سمك القراميط والبلطي النيلي والبوري والتعابين والجمبري والسلمون. لازم نتاكد من مصدر السمك قبل ما نشتريه لانه بنسبه 99% كل الموجود في الاسواق هو سمك مصدره المزارع. اتمنى الحلقه دي تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها. لو عجبك الفيديو ده ما تنسيش تعملي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه على اليوتيوب، وما تنسيش تشاركي الفيديو ده مع اي حد تحب ان المعلومات دي توصل. لو عندك اي سؤال او في اي موضوع حابه ان احنا نتكلم فيه سيبوهولي في الكومنتس. ولو عايز تاخدي فكره عن البرامج هتلاقي اللينك موجود في الديسكربشن. اشوفكم الفيديو الجاي، باي باي.